من مدينة جواياكيل الإكوادورية الشاطئية التي تقع على المحيط الهادي، وتعتبر من أهم الموانئ في أمريكا الجنوبية، والتي يعود اسمها وتاريخها إلى اسم رئيس قبيلة من الهنود الحمر، جوايا، وزوجته كيل، اللذان رفضا الاستسلام لاحتلال الأسبان لبلدهما. يحكي لنا الشاب العشريني عبد الواحد، والذي كان يعتنق الديانة النصرانية وسط أسرته الكاثوليكية التي تذهب إلى الكنيسة باستمرار لأداء شعائر ديانتهم. السلام عليكم. My name is السلام عليكم. عبد الواحد. اسمي عبد I'm الواحد from من Latin دولة America, الإكوادور من أمريكا from Ecuador. اللاتينية. I'm أبلغ من 23 years العمر old 23 سنة. and 3 منذ years 3 ago سنوات كنت أعتنق الدين I was المسيحي، Christian. كما هو الحال مع أكثر As اللاتينيين. many Latin American people, they فقد ولدنا على we الدين born المسيحي الكاثوليكي. under Christianity, Catholicism. During my life, كان my أبي fathers دائما ما took يتكلم معي me عن to الإيمان they بإله واحد، taught to me about the belief in one God. وكان يأخذني إلى الكنيسة. They took me to church, but when I was a child, I لكني didn't عندما كنت pay صغيرا too much. لم I didn't أكن pay too أهتم much كثيرا attention about بالأديان. religion. وبعد But أن after غير my والداي parents, دينهما they changed وأصبحوا their religion. بروتستانتيين، They became into Protestants. So when they became into Protestants, بدأت I بقراءة became a الإنجيل little والذهاب إلى religious. الكنيسة، واعتدت So الذهاب إلى الكنيسة. I began to read the Bible, going to the church, but I had some وكنت issues مسيحيا نشطا when أشارك في I used جميع to go to the النشاطات في church. الكنيسة. I used to be like an active Christian ولكن in the كان لدي church, مشكلة في الإيمان but بالمسيحية، I had لأنهم some kind of يقولون problem إن الله with واحد، the belief of the وفي نفس Christians that الوقت يدعون they أنه say ثالث ثلاثة. that God is لذا one, but at the كان من same الصعب time علي is أن three. أفهم وأؤمن So بهذه العقيدة، I began to read the Bible, فبدأت بقراءة read الإنجيل the وأصول العقيدة origins of the المسيحية. Christianity. وكما هو حال الشباب في عمره العشريني في حياة المجون واللامبالاة، لم يكن مهتما بالدين حتى تحول والداه من الكاثوليكية إلى البروتستانتية، وبدأ يلحظ الفرق الكبير بين ما كان يعلمه له أبواه في صغره من أن الإله واحد، وبين ما هو موجود في المسيحية من أنه ثلاثة. فبدأ رحلة البحث الحقيقية في المسيحية. And when I used to go to وعندما the اعتدت library الذهاب إلى المكتبة in the للبحث في internet, الإنترنت عن I found العقيدة a lot of المسيحية، وجدت أسرارا secrets كثيرة of عن the church الكنيسة، that منها أن even the أول من first اعتنقوا الدين Christians they used to المسيحي believe كانوا in one God. يؤمنون بإله But واحد. now all the Christians ولكن most أكثر they believe المسيحيين that الآن God يؤمنون بأن is الله ثلاثة: Father, God is Son, الأب and God is والابن Holy والروح Spirit. القدس. So I had لذلك كان لدي a مشكلة problem مع with هذا that, and when I الاعتقاد، found out لأن ما وجدته في الكتب in the وعلى books and الإنترنت on the أن internet هذا that ليس that is صحيحا، not true. That in the beginning of the followers of وأن the prophet أتباع عيسى Jesus عليه عليه السلام السلام, كانوا من all they used البداية to believe يعتقدون in one في God إله واحد in the على Islamic الطريقة way as we الإسلامية. do now. So after that I began لم أعد to أذهب not go into للكنيسة the بعد church ذلك، anymore. I وبدأت used to take بالابتعاد away عن from أصدقائي all من my المسيحيين، Christian friends because لأنهم they كانوا don't لا care. They يهتمون just بإعادة follow التفكير فيما يؤمنون what به، some men say فهم that is يتبعون true. أشخاصا But يخبروهم بما ينبغي أن when I يؤمنوا used to به. be Christians, I felt in my heart that I need to have something more that the Christian religion does not give me. I wanted to have okay, I believe in one God, but أما أنا عندما كنت على دين I used to المسيحية feel that I كنت need أبحث عن the God عبادة of الإله the الذي كان prophet يعبده Abraham جميع that الأنبياء: I used to read in the Bible, the God of the prophet إبراهيم وإسماعيل Ismael, وإسحاق Ishaq, ويعقوب Jacob, وعيسى. Musa, Isa. I ولكني want لم that أجد God. هذا I الإله wanted في that God, الكنيسة، but I didn't find that God in the church. So I began to لذا feel like بدأت أشعر lonely in my بالوحدة heart في قلبي، because
لعدم get what I حصولي want. على ما كنت أريده وأبحث So I عنه. used to pray to God وبدأت أدعو الله على in طبيعتي، a natural way. So فكنت I said, God, أقول: if you exist, يا إله God of إبراهيم، Abraham, إن if you كنت exist, please موجودا take me أرشدني إلى to الطريق the right الصحيح. way. I saw أنا أريد أن أعرفك I أكثر. watched a movie أثناء هذا الوقت on TV. شاهدت فيلما في In that التلفزيون movie, they كان presented يعرض معلومات some عن kind of الإسلام والمسلمين. Muslims. So I watched this movie, but وسمعت في هذا I الفيلم heard in عن this الرسول movie the محمد name of صلى الله Muhammad, عليه وسلم Quran, وعن Islam. القرآن، So I wonder وكنت what أتساءل: is that? ما هذا الدين؟ And I also ورأيت أيضا في watched in الفيلم this movie that the woman أن النساء used to يرتدون wear الحجاب، وهذا like لفت the time انتباهي، of Jesus, covering all body except the face and لأنه the كان hands. كسائر الأديان So السابقة that got my التي عرفت attention عنها معلومات من because الإنترنت والكتب، it's like the same religion of all ورأيته times, اليوم في عصرنا but هذا. today. وهكذا يسخر الله من وسائل الإعلام لتوصيل هذا الدين في أماكن لا يمكن للدعاة والمصلحين أن يتخيلوها. وهكذا تعمل الفطرة النقية التي خلقها الله في كل البشر. فقد وجد عبد الواحد من منظر واحد، وهو لباس النساء المسلمات، أنه اللباس الذي ذكره الكتاب المقدس في زمن عيسى، فأيقن أن هذا الإسلام به شيء مميز، فبدأ بالتعرف عليه. So I began to read, فبدأت to look بالبحث for عن a القرآن Quran, to know وما what is هو، that. ولكن كان من I الصعب began to الحصول على search for مصحف، one, but it was a little difficult for me to get one. But ولكني بحمد alhamdulillah, I الله found one in وجدت ترجمة لمعاني my language, القرآن بلغة Spanish. So الإسبانية. I began to read the Quran, and the first وبدأت بقراءة الجزء chapter that الأول I منه، read وبدأت was بالفاتحة، Al-Fatiha. وكان And that لهذا الجزء and that تأثيرا chapter of عميقا في of قلبي. the Quran had too much attention to my وعندما heart. قرأت أول سورة الفاتحة، When they say Alhamdulillah Rabbil Alameen, when they say اهدنا الصراط المستقيم، guide us to the straight way, إياك نعبد وإياك نستعين, لمست we هذه worship الآيات you alone. قلبي كثيرا، That لأني took my كنت heart أدعو بهذه too الكلمات: much. يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث، وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. إن كان لا يرجو رضاك إلا المطيع إلى هداك، بمن يلوذ من عصاك، أنت لمن قد ضلها. يا كريم الكرماء، يا رحيم الرحماء، أفض غيث السماء، في الأرض فهي لنا مهاد. يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث، وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. يا رب عاملنا بما أنت له أهل، كما عودت هذا كرما، عبيد جودك يا جواد. يا رب قلت استغفروا
ربكم فيغفر. يأتي السحاب الممطر يروي البلاد والعباد. يا من يغيث المستغيث. بعد ذلك قرأت القرآن لمدة 4 سنوات، وخلال هذه الفترة كنت أتلقى بعض الرسائل من القرآن تستدعي انتباهي، وكنت كل مرة أقرأ فيها القرآن أشعر كأن أحدا يمسك بأذني وينبهني لأستدعي مزيدا من الاهتمام لهذه الآية وهذه الرسالة. وكانت بعض الآيات تقول أن من خلق جميع البشر هو إله واحد. During all the time that I was reading, I got a specific message from the Quran that we were created by one God. وأننا يجب أن نعبد هذا الإله. Is one. And we must worship that ليس على طريقتنا that God. Not in our ways, not ولا in our على طريقة thinking, تفكيرنا not in ولا the way على that we think طريقة that ما is right. نعتقد بأنه صحيح، We have to worship that God ولكن in the على way طريقة that هذا he says الإله that we الواحد must worship him. الذي يخبرنا كيف نعبده. So I began to look فبدأت for in the أبحث في internet شبكة الإنترنت if عن there is وجود the مسلمين في Muslims, البلد الذي in my أقيم فيه، country. I thought that maybe in my country the Muslim don't exist. حيث إني كنت أعتقد أنه لا وجود للمسلمين إلا في أماكن محددة كإفريقيا مثلا، ولم أعتقد أبدا أن أجد مسلمين في بلدي. ولكن الحمد لله وجدت بعض الصفحات على الإنترنت تؤكد وجود مسلمين في مدينتي، وأخذت العنوان واتجهت إلى هذا المكان. وكان صباح الجمعة، وذهبت إلى صلاة الجمعة، وبعد الصلاة وجدت بعض الأشخاص المسلمين يحاولون شرح الإسلام لي، وقالوا لي أن لدي اختيارين: إما أن أدخل في دين الإسلام في الحال، أو أن أترك هذا الموضوع حتى أستطيع أن أتخذ قراري. وبدأت أفكر في اختياراتي، ولكني كنت على يقين أني إذا وضعت قدمي خارج هذا المسجد لن أعتنق دين الإسلام أبدا، لأن هناك إغراءات عديدة في هذا العالم، وهناك شيطان قد يمنعني من التقرب إلى الله. لذا تذكرت ذلك وقلت لا، أنا أريد أن أصبح مسلما الآن. تغيرت حياة الشاب بعد أن شرح الله صدره للإسلام، ولم ينتبه لنظرات أصدقائه وأقرانه إليه أو محاولات أبويه، وخاصة أمه، لحمله على العودة لدينه، حتى قالت له: يمكنك أن تدخل أي دين إلا دين الإسلام. فقد كان كل همه هو أن يستزيد من دينه الجديد الذي غير حياته بكل تفاصيلها. ولما سمع أصحابه الجدد من المسلمين قصته، أطلقوا عليه اسم عبد الواحد من البحث عن التوحيد لله. لذا دفعت نفسي للدخول في الإسلام، ولا يهم ما سيحدث في المستقبل، ولا يهمني ما قد سأواجهه. وأخذت قرار الدخول في الدين الإسلامي، وآمنت أن هذه الرسالة التي قرأتها في القرآن الكريم نزلت على محمد صلى الله عليه وسلم، وعرفت أن هذا صحيح، لأن الإنجيل بذاته في بعض أجزائه يؤكد ما يقوله القرآن،
So that also got me the وكان هذا مما لفت attention. انتباهي. I finished the day of the Jumu'ah وبعد in the اعتناقي mosque. I للإسلام went to my home with ذهبت a إلى Quran المنزل in my والمصحف hand. في يدي، But I tried to hide ولكني it, not لم to show أظهره لعائلتي to my family that I was carrying on لأنهم Quran that كانوا لا they يعلمون don't know شيئا عن about this هذا book. الكتاب. So after I became Muslim, I began to meet with the other Muslims. وبعد إسلامي These أصبح friends are لدي from أصدقاء Pakistan, من so I got المسلمين من باكستان، meet with them during my days. وكنت أقابلهم And, كثيرا خلال يومي. After my وعندما family عرفت عائلتي told me, بهذا بدأوا what are you بسؤالي going to عن do with سبب these people? وجودي مع Why you are هؤلاء going in الناس that place with these وهم people that you don't مختلفين know them? عني في They have other الثقافة culture, they have والديانة. other religion. Why you go there? But I didn't say ولكني anything. I التزمت just الصمت keep silent. ولم أقل But شيئا على الإطلاق. anyways, I ولكن went لا to that زلت place to meet أقابلهم، because they are Muslim. Now ولأني I'm Muslim. مسلم So I وأردت want أن to أكون be with وسط Muslims, of course. المسلمين، But I didn't explain ولكني that لم to my أشرح family. لعائلتي But هذا. after my family they ولكن بعد أن they عرفت knew about عائلتي my new بشأن religion اعتناق الإسلام، because one of my brothers وأخي told أخبر to my أمي. mother at the first sight, at the first moment, my mother لم she تكن didn't like مرحبة the بالأمر idea في that I'm البداية. Muslim. مع الله في القلب لما انكسر، مع الله في الدمع لما انحمر، مع الله في التوب رغم الهوى، مع الله في الذنب لما استتر، مع الله في الروح فوق السماء، مع الله في الجسم لما عثر، يناجي أيا خالقي، عثرت زللت فأين المفر، مع الله حين يثور الضمير وتصحو البصيرة، يصحو البصر، وعند الركوع وعند الخشوع وعند الصفاء حين تتلى السور، مع الله قد. Now that I'm Muslim, والآن بعد اعتناق I feel so الإسلام happy. أشعر So بالسعادة، I just ask Allah to لذا put أدعو me الله أن on يبقيني على in the الطريق straight way. الصحيح. And also وأتمنى أيضا that the أن rest of يهدي my الله family باقي عائلتي become into ويعتنق Islam. الإسلام. Said to the Muslim that وأوجه fight كلمة للمسلمين to keep on the way to fight. يبقوا على الطريق الصحيح، show us لأن the الله way that we الآن have to follow. But now we have to يرينا الطريق enforce الذي يجب to أن keep on نتبعه. the way. أصبح الشاب الآن يتعلم في مصر بين علماء الأزهر الشريف، وفي نفس الوقت يعمل ليعول نفسه، وهو يدعو الله أن يهدي أمه كما هدى أخاه الأصغر على يديه. فهو يجاهد من أجل أن يتعلم دين الله ليعود إلى أسرته ويدعوهم إلى الإسلام، ويكفيه أنه يعيش قريبا من ربه حتى ولو ابتعد عن أسرته ولو مؤقتا. بعد أن عرفت والدتي أني على دين الإسلام قالت لي أني أستطيع أن أعتنق أي دين آخر ما عدا الإسلام. فكانت لحظة صعبة بالنسبة لها أن تعرف أني مسلم. وأيضا بالنسبة لوالدي الذي يقيم في أمريكا، وأكثر الناس هناك لديهم فكرة سيئة عن الإسلام والمسلمين، لأن الإعلام يظهر أن المسلمين إرهابيين وقتلة. لذا كان هذا ما يعتقده الناس، ولكن مع الوقت حاولت أن أقنع والدتي أن الإسلام ليس كما تعتقد.
واعتدت الذهاب إلى المسجد في رمضان، وكنت أصطحب أخي، وكان أحد المصلين يشرح له الإسلام بالتفصيل، وانبهر كثيرا بما عرف. واعتنق الإسلام والحمد لله، وأصبحنا الآن في العائلة 2 مسلمين. وبدأنا أنا وأخي بمحاولة شرح الإسلام لعائلتنا، ومع مرور الوقت بدأت أمي وجدتي تبدوان أكثر راحة مع فكرة الإسلام والمسلمين. وبدأوا بالذهاب إلى المسجد ليعرفوا أكثر عن الإسلام. والآن أنا أتمنى أن يهدي الله قلبهما إلى الإسلام والنطق بالشهادتين، وعندها سأشعر بالسعادة، مع أني أشعر بالسعادة الآن لأن الله عز وجل أرشدني للإسلام أنا وأخي. ولكني سأكون أكثر سعادة عندما تصبح عائلتي كلها مسلمة. And you wonder how far you can go. Every step on that road that you take, Allah knows. Allah knows.